مساكم الله بالخير. ضيفي اليوم هو الموقوف خالد الفراج. الحوار مع خالد اللي أجري في رمضان الماضي زاد الوقت عن الوقت المحدد لهذا البرنامج، وأيضا طلبت وقت إضافي من الMBC، ولهذا اليوم البرنامج يبي يزيد عن الوقت المعتاد. خلونا نبدأ الحوار. مساكم الله بالخير. حواري هو مع الأخ خالد الفراج، أحد الموقوفين في عمليات الإرهاب. أنا كنت خالد أبغى أسألك بالبداية، أنت وين طفولتك؟ وين عشت؟ وين وين ولدت؟ ولدت حول ما أذكر إنه في الرياض، يعني بالرياض؟ أظن إنه في الرياض. أنت من أهل الزلفية أصلا؟ إلا من الزلفية، بس عاد ما عايش بالرياض؟ عايش في الرياض. وعايش مع أبوك وأمك ما أنت طفل؟ إيه تقريبا مع أبوي وأمي. ونشأت في بيت فيهم؟ بيت فيه أبوي وأمي وعمي وزوجته، يعني مع أولاد. لا أولاد كلكم عائلة واحدة؟ يعني عائلتين في بيت واحد. في بيت واحد. والوالد وش كان يشتغل؟ رجل أعمال حر يعني. أي يشتغل، كانوا في البطحة وبعدين انتقلوا للنسيم، عندهم محل بطاطين وشراشف وشنط وكذا. كان تاجر؟ يعني ما هو بتاجر. لا بس يعني كان الوضع المالي كويس؟ اي طيب يعني الحمد لله. اي. وكم لك من الاخوان انت؟ كلنا احنا انا واخواتي 5 والاولاد 4 معي طبعا. 9 الاولاد. وانت ترتيبك وشو؟ الثالث. بس انا الذكر الكبير يعني. ها؟ انا الولد الكبير. انت اول الاولاد؟ اكبر الاولاد. لما درست وين درست؟ اول دراستي طبعا كان في ابتدائية عبادة بن الصامت. ايوه. قبلها في مرحلة أولى ما أذكرها صراحة مدرسة. ايه. بعدين كل دراستي ابتدائية في عبادة بن الصامت، وبعدين المتوسطة مدرسة أحمد بن حنبل. وبعدين هذا يوم كنا في حي الخالدية. ايه. بعدين انتقلنا لحي الفيحة. ودرست في متوسط الفيحة كملت، وبعدين ثانوية الأندلس، وبعدين ثانوية الرضوان اللي في النسيم. ووصلت للثانوي ووقفت؟ لا كملت ودخلت الجامعة. وش درست؟ أول شيء قدمت على يوم كان الأقسام، يعني قسم أصول الدين والشريعة، وقسم أصول الدين مقسم 3 كليات. جامعة الإمام؟ إيه جامعة الإمام. إيه. قدمت على أصول السنة، قسم السنة. ما قبلوني، حولوني على الشريعة وحذفت الترم هذا. وبعدين الترم الثاني دخلت قسم السنة ودرست المستوى الأول. بعدين حولت شو اسمها، يسمونه اذا نسيته. ايه بنفس قسم السنه؟ اي بنفس قسم السنه بس. إيه؟ انت طلبك رغبتك ولا الوالد؟ لا برغبتي. إيه؟ كنت منتظم. بعدين كملت بقسم السنه في فرع من فروع السنه؟ لا بنفسه هو قسم السنه. ايه. اصول الدين قسم السنه. قسم السنه. واخذت البكالوريوس؟ لا هذا الحين وصلت اخذت المستوى الاول. ايه. ونجحت فيه يعني. ايه. بعدين انا قدمت طلب اني اصير منتسب. ايه. بتتوظف؟ ايه يعني فكرت بالزواج وبجمع دراهم وكذا. طيب. إيه؟ وتوظفت؟ طبعا اول شيء توظفت كابينه حق اتصالات. ايه. بس دوامها صعب يعني. كابينه؟ ايه كابينه حقت مسجد؟ لا هذه اللي اول ما فتحت. كابينه المكالمات. مكالمات ذي. ايه. وبعدين مكالمات دوليه للعمال. ايه نعم. وبعدين صرت ابيع واشتري من نفسي. وباقي اليوم فيش واحد من المشايخ فتح لي مكتبته، قال لي استفد منها الصباح. قعدت يعني عاد ما انا اذكر اسماء، ما ادري تبون نذكر اسماء؟ لا ما عندي مشكله انك تذكر الاسماء. تقرا يعني فيها؟ اي اقرا وابحث يعني كذا. استفيد. هو يطرح علي بعض المسائل، يقول لي ابحثها وكذا. وجزاه الله خير يعني، هو رباني من الناحيه العلميه، رباني يعني كثيرا. استفدت منه يعني. وتبي تقول اسمه انت هذا الشخص؟ والله ما ادري، اخاف ما يرضى ولا ما يرضى بكيفه. خلاص. طيب انت الان لما بالمرحله ذي بديت يعني تاخذ منحى يعني بالدعوه بالتشدد وين؟ لا ما كان عندي. وش اللي صار؟ يعني انت وصلت السجن، فيه طريق وصلك له معروف الطريق مضبوط. وش الطريق؟ طبعا اول شيء الحمد لله النشأة الحمد لله بيت صالح يعني. عندنا البيت ايه كل البيوت، معظم البيوت السعوديه كانت مثل كذا. ما بشك على فطره يعني. نعم. الجميع. لكن اقصد انها محافظه. ما كان عندنا مثيرات خارجيه.
فما عندي وممنوع البيت، يعني عندنا ما يخلونا نطلع في الشارع. وممنوع التلفزيون؟ التلفزيون كان عندنا وبعدين شالوه من البيت. هذا يوم كنا في بيت عمي. عمرك كم والتلفزيون حرمت منه؟ عمري في الابتدائي. محروم من التلفزيون؟ اي خلاص ما تشوفه؟ ما اشوفه ابدا. ايه. وطبعا وفي حلقات تحفيظ، دخلت حلقات تحفيظ، وفي اللي يسمونها المكتبات هذه. ايه. دخلت المكتبات. معناته ما انت عايش كلها يا على حلقه تحفيظ. اي نعم. يا بالبيت ما في تلفزيون، ما في وسائل ترفيه. لا ما في شيء. ما في شيء. ايه. لكن نفس الحلقات التحفيظ والمكاتب هذه فيها رحلات، فيها أيه. فيها مجال ترفيه كثير يعني. فيها مجال ترفيه. اللي درسك بك الفتره بالحلقات سعوديين ولا غير؟ ايه سعوديين. إيه كانوا سعوديين. ايه سعوديين. ايه. طيب وبعدين انتقلت انا للسلي اللي هو الفيحة هناك. ايه. وبرضه كملت المشوار مع يعني نفسه، دخلت حلقات ومكاتب يعني، ورحت المكتبه وتنقلت المكتبه 3 مكاتب يعني. على حسب احيانا ما تمشي مع الامور هنا، ورحت المكتبه ثانيه. نفس النظام ما فيه يعني، لكن نفس المكتبه هي التوجهات تصير. ايه. وش التوجه؟ وش اللي صار بالمكتبه؟ يعني التقيت بأحد، قريت كتب، وش صار؟ ايه هي يعني انا كنت زي ما تقول في يعني بين عالمين يعني في المكاتب. في ناس مثلا ينحون ويميلون المجال يعني انتقاد الدولة مثلا، أو يتطرقون مسائل تكفير وكذا. أنت ما كنت كذا؟ هذا أنا أسمع له متلقي. أي متلقي. والثاني معارض للأمر هذا. أي. فأنا أسمع من هذا ومن هذا، من هذا الطرفين. إيه. أي. طبعا أسلوب مثلا اللي ينتقد ويميل لجانب التكفير أقوى تأثيرا يعني. أي. فأنا من ناحيتي ملت، وخاصة يعني في جانب عاطفي. طبعا المعارض الكتاب. ايه. لا رحنا معرض الكتاب، تعرف نشوف احنا المشاهد القتل في البوسنة والهرسك. أيوه. ايامها، ايام البوسنة والهرسك، ايام البوسنة والهرسك، ايام افغانستان. هذه تنشحن كنت بهالفترة. بهالفترة بس انا من شفت هذه خلاص في قلبي يعني بستطرق شوي بس يعني كذا. ايه. الناس مثلا يفكرون مثلا اي واحد شارك في سواء دعم، تعاون، دخل في الاعمال اللي داخل السعوديه صارت دي، انه ارهابي وخلاص. الارهابي عندهم دموي او انسان عنيف مثلا، او يحب الدم، يحب القتل، ما بقلبه رحمه. لا مو صحيح. انا اقول لك الغالبيه العظمى، الغالبيه العظمى قلبه رقيق، وبالعكس يعرف الجانب الحب والعطف والحنان، ويبكي مباشرة من يوم يرى منظر يبكي. بس كيف يدخل في القتل؟ هو المسألة ما تجي على طول، جت تدرج. فكيف جاك أنت الآن؟ أنا أقول لك الآن أنت تنظر الخوات يقتلن مثلا في البوسنة والهرسك، الرجال، الأطفال. الآن أنت مشحون عاطفيا، ودك تنصرهم باللي تقدر عليه. طيب ما في مجال ذاك الوقت احنا نعرف إلا إما أنك تتبرع أو أنك تروح تسافر. وش سويت أنت؟ أنا أمنيتي كنت أروح أسافر. ما قدرت؟ ما قدرت. ليش؟ أولا كناحية شرعية عندي أنه لازم أبوي وأمي يأذنون. تبر فيهم، نعم. وأنهم غير موافقين. هذا كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. إيه. الشيء الثاني يعني لازلت صغير في السن أنا. هذاك الوقت كم عمرك؟ أنا تقريبا بديت الموضوع هذا وعمري يعني 14 سنة. صغير، طفل. 13 سنة من 13 طيب أنت سنة. شلون تحب الرياضة والأشياء؟ كنت كل أيام تتدرب ولا؟ لا كصحة أنا أحبه كلياقة. إيه يعني أنت مشترك بنادي؟ أنا مشترك بنادي. هذا متى اشتركت في النادي؟ طبعا قبل ما اشترك بنادي أنا حرص على صحتي. بس ما أعرف وش الرياضة من الرياضة، لكن أحافظ أكل يعني زين وكل وقت أتحرك كصحة يعني ولياقة. أيوة. عند الإنسان. يعني أنا أحب الجانب الرياضي أصلا. بغض النظر يعني أحب الجانب الرياضي اللي يفيد الصحة. بس ما كنت تروح النادي؟ لا ما كنت أروح النادي. ما رحت النادي إلا بعد ما تزوجت. بعد زواجي رحت النادي. رحت الملعب الملز. ملعب الملز. طيب أنت علاقتك بالأفلام حقت العنف، شفت أفلام؟ تحب أفلام العنف؟ اللي هي يعني قصدك اللي تجي بالتلفزيون هذه؟ إيه؟ أنا قلت لك من صغري انقطع عن التلفزيون. طيب. لكن ذكرياتي إيه؟ اللي في التلفزيون طبيعي أي إنسان. تحب أفلام الأكشن؟ الأكشن. إيه؟ بغض النظر عن هل هي فيها عنف ولا ما فيها عنف، المهم أفلام حركة هذه. أنت إيش قصتك مع عدم الاستحمام؟ أول ما دخلت بديت ما تستحم. تحب هذه رجولة شفتها أنت؟
شلون يعني؟ يعني انك ما تتحمم، تقعد كل اسبوع ما تتحمم؟ اول ما دخلت هنا لا قبل، صار عندك قبل، انا ما هنا غير قبل. انا مستغرب يعني بس ليه يعني ليش انت كنت تعتقد انها نوع من الخشونه من الرجوله وش؟ لا يعني زي ما هي واحد، انا مثلا زي ما قلت لك انا كنت يعني شبه اني ما فقط اتلقى من الناس في جانب الديني فقط. ايوه هذا قالوا لك جانب ديني ان الانسان ما يستحم؟ لا هذا اقول لك جانب ديني انا فقط تلقاه. بعدين الاشياء الثانيه هذه كلها اجتهادات من نفسي انا. اي انت اجتهدت انك ما تستحم مثلا؟ لا انا مو ما استحم الا اذا احتجت، فانا ما احتاج. بس الاسبوع كثير. احيانا اقول لك واحد قادر يستحمم مرتين باليوم يقعد كل اسبوع ما يتحمم. انا اقول لك يعني ما اشوف انا مثلا الريحه هي بالنظافه من الايمان. حلا بلا شك يعني. تدري كم عمري ذيك الوقت؟ كم؟ 15 سنه يعني. ولا تتحمم؟ لا اتحمم يا اخي. تقعد اسبوع ما تتحمم؟ يعني اسبوع 3 ايام ها. طيب وكنت تتحمم بطريقه خاصه؟ طيب يعني معليش بس الموضوع هذا خارج عن اطار خارج ماشي ما عندي مشكله. لا حتى مساله التحمل دي ما منها طيب يعني انت لما انت عشت بالرياض وسافرت خارج الزلفي والرياض؟ لا يعني ما بديت اسافر الا عن طريق يعني الشباب يعني. وين سافرت مع اهلي؟ ما سافرت الا للزلفي وبس. والرياض؟ ما تعرف الا الرياض والزلفي بس؟ ما اعرف غيرها. الين عمرك كم؟ يعني الى تقريبا 15 سنه. بعدين طلعت. وين رحت؟ رحت لبها مع الشباب رحله. ايوه. وبعدها رحت جده؟ لا ما رحت جده. رحت الشرقيه؟ الشرقيه رحت بعدين. شفت البحر؟ شفت. اول شعور كم شفت البحر؟ يعني طبيعي شعور جميل يعني. ما كنت تتوقع؟ لا ما كنت اتوقع انا كان اتوقع حدود المملكه الزلفي والرياض. ما كنت تتوقع الا حدودها الزلفي والرياض. ما فيها بحر. طيب انت الان يعني تجاوزت، دخلت بديت تدرس بالجامعه وبدات زيد اتصالاتك، دخلت في المكتبه، صرت تبيع بالكابينه ذي، يعني صرت كبرت. انت متى تزوجت؟ تزوجت عمري 23. 23. في هذا متى بدأت علاقتك بالتنظيمات؟ هي اولا قبل، هي فكريا اول شيء. قلت لك يعني فكريا صرت بين المجموعات وانت انحزت للناس الثانيين تقريبا. انحزت معروف. لكن لما لشواهد انا قلت لك يعني الواقع احيانا يشهد يؤيد بعض الكلام. صحيح ينقص الجانب العلمي هذا ما بشك يعني، لكن الواقع يأيده يشحن هكذا. طيب انت تزوجت وعمرك 23، انت متى رحت لافغانستان؟ بعد ما تزوجت. بعد ما تزوجت على طول؟ لا بعد الزواج تقريبا اقل من سنه 9 شهور. ايوه. تزوجت ورحت افغانستان، رحت قعدت شهرين تقريبا. نعم. صح؟ وش شفت بافغانستان؟ يعني ناس عاديين زي. انصدمت؟ طبيعي لان انت حاط صوره معينه، صوره صحابه يمكن مجاهدين يعني اوائل، ناس ما يحتاج، لكن تروح هناك تشوف اول شيء حاجتين يعني. الوقت اللي انا رحت فيه بعد ضرب امريكا. يعني وقت لا هم فاضيين يدربونك ولا هم فاضيين يربونك ولا فاضيين شيء. بعد 11 سبتمبر. بعد 11 سبتمبر مو فاضيين يعني. هم يوم جينا لهم يقول جزاكم الله خير ارجعوا. انتم عبء علينا الحين. يعني انتم الحين يبون نفكهم كلام. لانه لا يقولون احنا نبلش بحمايتكم، انتم ما تعرفون لا تطلقون ولا تستخدمون سلاح ولا تعرفون شيء ابد مره. يعني جينا احنا مجموعه كبيره اصلا. كلهم ما يعرفون شيء ابد نهائي. طيب انت لما رحت يعني ابيك توصف لي وشلون شفت الناس مثلا المجاهدين دول؟ شفت مجاهدين حقيقيين ولا وش شفت؟ يعني طبعا جنسيات متعدده، مثل فيه مصريين، فيه جزائريين، فيه سعوديين، يمنيين. اكثر شيء السعوديين صح؟ طبعا المجموعه اللي رحت الفتره اللي معها فيها اللي فهمت انا من الشباب انه السعوديين هم الرقم الكبير. في ذاك الفتره فتره بعد 11 سنه. جلست كم شهرين؟ تقريبا. لقيت انت شفت سلوكيات ما عجبتك؟ يعني السلوكيات تحسب على الافراد. مثل عدم الالتزام بالصلاه مثلا. لا هذه ما الصلاه ما على وقتها. لا هذه ما مو بهذا. اجل وش شفت؟ لا كل مجموعه يعني هم موزعين مجموعات. قل لي الاشياء اللي ما جازت لك. لا انت شاب متدين تبحث عن صورة الجهاد اللي بذهنك اللي قريت عنها واللي ودك تحققها، ورحت لأفغانستان، شفتها ولا لا؟ ما شفتها. لأني أولا ما قبلت أنا ناس قيادات. هذه واحد.
ما قبلت قيادته، وكل المقابلات اللي تشوفها هم بالسياره رايح جاي، يعني ما تجلس تحتك فيه. طيب وش اللي رجعك؟ هم طلبوا الرجاء، قالوا لك ارجع. طيب رجعت، وانت الان لك سنه متزوج تقريبا ورجعت. ايه رجعت. وش سويت عقب ما رجعت؟ ابد طبيعي، عشت حياه طبيعيه زي الايام العاديه. ايوه. نبي ناخذ فاصل ونرجع لكم. حياكم الله. ضيفي اليوم هو الموقوف خالد الفراج. خلونا نشوف الجزء الثاني من الحوار. منين بدأت علاقاتك مع التنظيم؟ كان بس هناك في رسائل وجهت هناك، يعني ما في من قيادات، لكن نسمعها بين الناس كذا، بين الافراد يعني يتناقلون كذا، يقولون وشو تجون هنا، روحوا السعوديه، الشغل كله في السعوديه، يعني نسمع الكلام هذا. ايوه ورحت. طبعا انا ما رحت السعوديه علشان تسوي اللي يسوي شيء، لا هم رجعوني ان ما لك ما انا بحاجه. طيب رجعت السعوديه، بدات علاقتك بالتنظيم بالسعوديه. إيه؟ صح؟ اي نعم. اول ما بدات في ترتيب اللقاءات ايه شلون وش تسوي؟ كنت تسوي؟ اول دخولي معهم اول يعني سمعت انا فيه، طبعا انا قلت لك الى الوقت هذا ما عندي لا تلفزيون ولا تابع جرايد انا مره، مو بمسألة قضية بس حرام ولا حلال، لا ما كذا خلاص تعودت. يعني ولا ابوي يجيب الجريدة في البيت ويقراها ولا تقراها؟ لا اقراها، انا احس اني ما نستفيد منها شيء. هذا رف يعني، ما هو برف. ما تعودت يعني، ما انا من النوع بس تقرا كتب انت؟ اقرا كتب لان اميل لها. ايوه بس الجرايد لا، واقرا روايات بعد. تقرا روايات؟ اقرا روايات. روايات لمين؟ ذيك الايام يوم كانت رواية الرجل المستحيل كنت اقراها. الجيب، ثم قريت الروايات البوليسيه حقت اجا كريستي. تقرا روايات بوليسيه؟ ايه. طيب وبعدين وش اللي ربطك فيه؟ منين دخلت المدخال على الجماعات القاعده؟ كيف بدا؟ قلت لك لا زال في قلبي مساله اني ودي انا عارف اللي بقلبك، بس انا بعرف التنظيم شلون دخلت معهم، من قابلت، من سلمت عليه، من قال لك تعال، لازم في شيء سبب، صح؟ جميل. انا اقول لك الحين انا اقول لك في القلب اني ودي ننصر هالدين. بالنفس بالمال اللي نقدر عليه يعني. طيب. لانه هو مبدأنا هذا الجهاد. ف دار الحديث ان في جهاد امريكان اللي هنا. فانا اذا سمعت في المجلس هذا ابديت تعاطف وابديت رغبه، ما عندي مانع اشارك. طيب خلاص في ناس لهم علاقات في القطو والكلام التنظيم، خلاص وصلوني له. طبعا يكلمونهم يقولون فيه فلان كذا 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 وعنده استعداد، يقول خلاص قبلونا فيه. وقابلته؟ وبالفعل من قابلت؟ اول ما قابلت اظنها المقرن، عبد العزيز المقرن. طيب قابلت المقرن وين فيه؟ في حد البيوت ما تتذكر؟ ما بليل بنهار متى؟ والله حتى ما اذكر، بس اظنها في النهار. في النهار. وطول اللقاء؟ لا حد بحاله ولا لا هو كان زي ما تقول جايبني بيت واحد وجايين يزورونه. ايوه. وقال ايش قال لك؟ بس يعني عادي، يعني اسمه يعني مع التعرف عادي، خلاص وعارف انك جاي انت. بس ما اوكل لك مهمه ولا شيء؟ لا ابد. بس هم قالوا لي عاد بوديك لحد البيوت تقعد فيه. وخذوك؟ ورحت. تركت عيالك ورحت قعدت؟ رحت البيت، جلست 5 ايام بس ما
5 ايام ايش تسوي؟ ما في شيء، جالس كذا. يعني يدربوك؟ ما في لا تدريب ولا كان في شيء. ايش تسوي؟ 5 ايام قاعد بالحالك؟ لا في معهم. ناس يروحون يجون يعني. طيب وش اللي خلاك عقب قعدت 5 ايام هنا عقبه وش صار؟ خلاص انا طلبت كنت برجع لحالي. ليه؟ ما في شيء يعني، انا مثلا جاي على طول مباشر اني مثلا بروح. إذا مع ال5 ايام ذي سمعت فيها شيء؟ كانوا يحكون عن شيء، ينظمون، يصلحون قنابل، يحدثون، وش يقولون؟ اول شيء انا توي جديد يعني. انا دارك جديد. إيه؟ انت وش شفتك الايام ال5؟ ما فيها شيء ذيك الايام. طيب يعني اللهم في وقت النوم ايه واكل يعني غالبا في وقت النوم يجي 3 4 ينامون، من يقومون يروحون. ويقومون فروض الصلاة وكل شيء تمام. كل له رأي يعني، هم عندهم رأي فقهي انهم يجمعون الصلاة. يجمعونهم بالرياض؟ يجمعون لانهم في جهاد، انهم في حال خوف في حال خوف جهاد وكذا. طيب وهم عقب ال5 ايام دي تركتهم، وين رحت؟ قلت كان فيصل دخيل موجود، قلت له بروح لحالي. ايوه ما في شيء ولا وش زينا اجلس هنا. ايش قال؟ يوم شافني مصر اني اروح قال خلاص انت روح لبيتك وحنا بنجيك، اذا نحتاجك حنا بنجيك. طيب قال لي يعني ممكن انك تستاجرنا بيت باسمك ولا محل ولا سياره. استاجرت له؟ إيه ما استاجرت انا حقيقه باسمي. بعد فتره ما استاجرت شيء، جو لمي هم عندي في البيت. جو عندك؟ سكنوا عندك؟ سكنوا فترات يعني، ايام ويروحون ايام ويروحون. صاروا يدخلون بيتك؟ ايه يدخلون بيتي. وانت عيالك عندك زوجتك؟ إيه؟ ولا تدري زوجتك منهم؟ لا ما قلت له؟ انا اصلا ما ادري منهم. يعني هم على انهم بعضهم قائمه ينامون عندك في البيت؟ ايه ما طالعت اسمائهم بعضهم في قائمه 19. ايه انا ما كنت ادري عنها. ولا تدري؟ ما ادري يعني ما تسمع شيء؟ نسمع مثلا اول ما عرفت شيء اللي هو تفجيرات الحمراء. ايه قبل تفجيرات الحمراء هذول من جماعه تفجيرات الحمراء؟ ايه انا اقول لك ايه قبل تفجيرات الحمراء ما اعرف شيء. طيب ما سمعت ابد في تنظيم ولا شيء. هذول اللي كانوا يجونك ببيتك هم جماعه تفجيرات الحمراء؟ بعضهم. ويجون كم اللي يقعدون عندك بالعاده ينامون عندك؟ لا تقريبا هم ما لهم علاقه مباشره، لكن لهم معرفه بالليل. مضبوط، او انهم ساعدوهم، لكن ذول اللي ينامون عندك كم عددهم بالعاده لا جو ينامون؟ 3 4 5 ما يزيدون عنها. اي ويقعدون يوم يومين ويروحون. هذه طريقه. ويرجعون لك. اي كل فتره كذا. طيب انت اشتغلت في موضوع الفلوس، بديت تدفع لحد يعني تجمع لهم فلوس؟ لا جاني من احد قال والله هذه، بعضهم يقول لك عطها مجاهدين تاخذ تعطيهم. إيه؟ كم المبالغ اللي اخذتها؟ ما هي بكثيره يعني 40 50 100؟ لا اقل. اقل يعني على 5000 مثلا. وتعطيها مين من ذولا هالشباب؟ ايه تقول لهم غالبا انا اعطيها كل شيء، اعطي فيصل يعني. انت دخلت في تجنيد شباب؟ لا هذه انا ما جندت احد. ما جندت؟ لا انت آويتهم؟ اي نعم. وانت استاجرت لهم محل ولا استاجرتهم ولا شيء باسمك؟ ما سويت عياده باسمك ولا شيء. محل؟ لا. ولا سيارات؟ ولا سياره. ولا زورت مثلا واخذت حفايض نفوس باسم احد ولا شيء ولا سوي؟ يعني مثلا اكون اوصل حاجه مو معناته اني زورت. انا وش وصلت؟ مثلا انا ما ادري، مثلا اوصل الغلاف وش فيه وش ما فيه. تدري انت انها مثلا وثائق مزوره؟ ما ادري عنها. هل معناته اني انا زورت ولا او يجي واحد اللم يقول لي ابي فلان ونروح لم فلان هناك، ولا هو يقول لي كلم لي فلان ابى اقابله، انا جندته؟ لا. هذا هو عاد كل انه يصنف انت ما جرى تدريبك ابدا؟ ابدا. اذا كان يسمى تدريب مثلا يعني كانوا في البيت يعني بالكلام. ايه اذا واحد سوى كذا واحد سوى كذا يسولفون بيناتهم انا اسمع. هل هذا التدريب؟ هذا هو اللي يصير. وكانوا هذول اللي هم اللي بعد تفجير المحيه جو لبيتك ناس؟ ايه. فانت ما جو في البيت، لكن قابلتهم ذيك الليله. ولا وين قابلتهم فيه؟ هم دقوا علي وقالوا لي قالوا عقب الانفجار؟ ايه عقب انفجار المحيه. ايه انا ما كنت ادري عنه حتى. ما سمعت؟ لا. انا اسمع اللي حزم الجلاميد. ايه انا جالس في البيت ولا عندي لا تلفزيون ولا ما كذا انت اسمع اللي بطرف البلد اسمعوا قوي. اي بس وش جاب محيه لما الفيحة؟ طيب وانت هذول جو ما حد جاء لمك ذيك الليله اللي صار فيها التفجير؟ الا في الليل جو اتصلوا علي وقابلتهم عندك؟ لا اتصلوا علي وقابلتهم في الليل. وين قابلتهم؟ في الشارع. بالشارع ايوه. وش قالوا لك؟ قالوا ما سمعت الاخبار ما شفت شيء. قلت لا. ايه؟ قال ترى في صار كذا كذا كذا
ولما حللهم هم اللي مسوينها يعني. بس على انهم يعني يبغون يرسل رساله بانترنت. ايه قلت ما عندي انترنت ولا عندي كمبيوتر ولا اعرف استخدم اصلا. وراح. طيب كانوا على انهم يجلسون عندي في البيت ثم هونوا. طيب ما عمرهم مثلا حطوا عندك سلاح، صلحوا غبوا عندك اسلحه؟ لا الشخصيه حقتهم اللي معهم. اي بس يحطونها ببيتك؟ ما يعني يشيلونها معهم. اي بس يجيبونها معهم ويشيلونها معهم؟ ايه الاسلحه تجيك تدخل ببيتك؟ لا يعني ما في تبادل اسلحه وكذا. لا ما في تبادل، انا اقصد وهم جايين يجيبون معهم شناطم فيها اسلحه. ايه هذه ويقعدون عندك مثلا يوم ولا يومين وياخذونها معهم ولا لا؟ ما ادري هذا انت محمد. انا اسال، ما انا بحاول اقول لك، انت تقول انك هم يؤونك انت، ولا انت بصغير الحين صرت عمرك حول 25 26 بالحديث ده 25 ولا لا؟ نعم. ويدخلون عليك شباب ومعهم عفش، اكيد وش بوسطه هالعفش؟ اكيد في شيء يعني ولا لا؟ طيب في اسلحه، مو بيدخلون معك ويطلعون معك ولا لا؟ هذا اللي اقصده، سالت انا صح ولا لا؟ اي انا معك. انت داري بالاشناط اللي هم يجيبون وش بوسطه ولا ما تدري؟ معقول ما تدري؟ لا انا السؤال الحين انا توي ترى ما حكمت يعني. طيب فهمت عليك. يعني ممكن لا ما فهمت عليك الحين. العلاقة مع التنظيم بدأت بالطريقة اللي أنت تقول فيها، وبعدين ما عمرهم قالوا لك يعني طلبوا منك تدخل في تنفيذ عملية؟ يعني زي ما تقول درسي وضعي ما يرون اني مناسب له. ما عندي خلفية عسكرية ابدا. طيب الآن هل أنهم يعني بلغوك لما بلغوك بأهدافهم أنت انسحبت؟ قررت تنسحب؟ يعني تقريبا كلها مدة لقاءاتي كلها مدة شهرين فقط. وبعدين أنا قررت أني أنسحب من الوضع. طيب بعد الشهرين تم القبض عليك متى؟ هذا تقريبا نفس هالفترة، نفس الأسبوع اللي فكرت أني أنسحب قبض علي. لما قررت تنسحب أنت كلمت مين؟ من قلت لمين؟ ما كنت لأحد. من نفسك؟ إيه من نفسي. بس قلت أنا نويت أني إنك تتركهم. إيه؟ وقبض عليك. نعم. صح؟ إيه؟ ما كلمت فيصل؟ علمته فيصل الدخيل؟ لا وإنما إشارات يعني. إشارات يعني ما أقدر أصرح. إيه إشارات يعني كيف الحال؟ يعني البيت في مشاكل ودين تفرغون البيت كذا، وحسيت انه فيه تمسك يعني في وفيصل وافق على طول ولا لا ما وافق؟ قال يا اما تجي تعال معنا ولا احنا نصير عندك يعني. حسيت انت انهم متمسكين فيك؟ ايه. ما خفت وانت ودك تمشي؟ الخوف لابد منه. لا انت يعني ناس متقضبين فيك، وانت سنك انت الحين طابت نفسك افغانستان شهرين وما شفت شيء يسر، وذولا دراميس ودك تمشي، ولا انا غلطان؟ بالفعل لان انا نفس الامور اللي انا حطيتها في راسي وجدت غير يعني اشياء غير اللي انت براسك، اللي انا براسي مثلا يعني. ايه يعني انت جايز لك يعني يوم قالوا لك على المحيه كان وش وقع الخبر عليك؟ طبعا المعلومات اللي وصلت لي انه مات ناس ابرياء ومسلمين. لا انهم نصارى. اي مو بصحيح. اي وانهم امريكان مثلا. واغلبهم جانب عسكري. لكن بعدين انا رحت سالت قصيت عن الاخبار. هو عبد العزيز قال لك نبي نقلب الحكم ولا نبي نقاتل النصارى؟ اي هنا اللي قال لك؟ هو قال خطوه اولى وبعدين صارت خطوه ثانيه. انا مقدر انك انت يعني ما تبي تصرح بكل شيء، بس انا اقصد الان يعني عقب المحية بين بعدين انهم 3 أو 4 اللي هم اجانب غير مسلمين والباقيين كلهم مسلمين. وش وقع عليك لما قريت وعرفت؟ ناقشت انهم ناس مسلمين يعني قلت الاهداف اللي انت ذكرتها ما هي موجوده في اللي قال لي. ايه هذا من هو اللي انت تقول له؟ انا كلمت المقرن يعني. قلت له انت قايل لي شيء وصار شيء. لا انا ما كنت معهم في فاهم، بس انت بعد ما صارت هذه وبعدين الاهداف حسيت انت ابغى استفسر. انا استفسرت عن بعض الاشياء. يوم شافني يعني كثرت من الاسئله قال لا خليك في شغلك اللي نوكلك فيه يعني لا تسالنا عنه. لا تدخل في شغلنا. يعني شغل القياده لا كل شيء له شغل معين. فانا يعني نفسي قلت هذه انا اعرض نفسي وديني
قول له. انا اقولها في نفسي. إيه؟ انا اقول اعرض نفسي وديني إيه؟ الامتحان الحين. فاما ان تكون صريح معي بكل شيء، انا سلمتك نفسي الحين. تعلمني هل انا ماشي على الصح ولا خطا، ولا انسحب. قلت له هالكلام؟ لا هذا انا اقوله في نفسي. انا إيه؟ خاطب روحي. خاطب نفسك انك تبي تقول لأن المقرن. سك علي الباب. إيه؟ لا تناقشني، عندنا لجنه شرعيه تفتي. يعني قلت انا عندي بعض الاشكالات الشرعيه. قال لك عندنا لجنه شرعيه. قال في لجنه شرعيه، والناحيه العسكريه في لجنه. عاد يعني انت خليك في. ايه انت بس انت ما لا انت باللجنه الشرعيه ولا بالعسكريه، إيه بالمقرضه بالوسط. إيه. طيب في يوم انك انت حسيت الان انه ما جاوبك، وانه المحيا قالوا كلام وطلع كلام ثاني ومات اطفال ومسلمين، انت وش وقع بنفسك؟ اكيد يعني وش صار عليه؟ انت شعورك هيك اللحظه وش؟ عندما يتذبذب الانسان هذا اللي يصير عنده، يتوشوش. يعني انا انت حسيت انك داخل غلط؟ طبعا ينقدح شيء في القلب، يجيك شك. بس واحد برضو معقول، يعني معقول اني انا خطا. معقول ان كل هالطريقه اللي بسوي مثلا خطا. ايه وكل هالحكي اللي هم يحكون وهذا نتيجته. وفي مثلا ناس معهم طلبه علم مثلا، ومعهم ناس يعني تخلي الواحد يضيع. طلبة علم يعني. ايه طيب طالب علم حتى لو صار طالب علم ممكن يخطي طالب العلم يعني. طبعا، بس اقول حتى اللقب كبير. لكن خلينا بنشوف على موضوع. معهم ناس كانوا قضاة يعني. ايه طيب، هل يعني بهالفترة ذي فترة الندم او خلينا نقول المراجعة بينك وبين روحك، يعني علمت عيالك؟ لا ولا احد من قراء يعني ناس مو بذولاك القاعدة لا، كان الحوار بيني وبين نفسي. اللهم زوجتي قلت له، هي قالت لي كلمة حكيمة يعني. ايه قالت أنا ما أعرف اللي عندك الناس. إيه، مع أن الزوجة عادة تحس، لكن قالت أنا حاسس أن الوضع مو هو طبيعي. مو طبيعي. لكن لي نصيحة واحدة، ايه مهما حصل لا ترفع سلاح. والله عليها، والله هذه كلمة. وأنا مشيت على نفس كلامها، ما رفعت سلاح أبدا. خلونا ناخذ فاصل ونعود لإكمال الحوار. خالد الفراج. حياكم الله. ضيفي الليلة هو الموقوف خالد الفراج. خلونا نكمل الحوار في الجزء الثالث. لما جو الرجال الأمن يفتشون بيتك، هذول جوهم ببيتك صح؟ يعني اسرد لي القصة هذه، قصة فيلم. يعني أولا أنت قبض عليك، رجال الأمن جو علشان يشوفون هل عندك، يحرزون عندك، هل عندك مثلا أسلحة، هل عندك صح ولا لا، عشان تصير الأمور مضبوطة. تم الرجال جاءهم اسمك ومر اسمك، ورد اسمك عند رجال الأمن على نحو ما لهم طرقهم هم، دريوا عنك، جو وتحفظوا عليك وأخذوك. جو مرة ثانية بيفتشون بيتك. لا مو بهذه. كيف تمت العملية؟ وهو في خطأ إداري يعني صار. إيه نوعا ما. طبعا في نفس اليوم هذا كنت اخذ انا زوجتي للسوق. أيوة. عشان ياخذون مقاضي العيد. ايه عيد رمضان. ايه اللي هو عيد الفطر، عيد الاضحى. عيد الاضحى. طيب وانا ذاك الوقت قررت اني اترك الشباب. لا انا نبلغ عليهم ولا شيء، امرهم الى الله وانا ابري ذمتي، انا مو من اسحب نفسي. ايه ما تقدر، صعبه. طبعا دخله ذي لازم تطلع له مطلع صح، يا تعلم عليهم يا تقعد معهم. فانا طبعا قدرت اطلعهم من بيتي. طلعتهم. ايه. ايش قلت لهم؟ قلت البيت يبي له صيانه.
وتحسيت انهم صدقوك؟ اي لان كان فيه إيه. يبي له صيانه. بالفعل وشفنا بيت ثاني يعني. واستاجرت لهم انت البيت؟ لا ما استاجرتهم ولا شيء. طيب. واحد انت تزهل لهم بيت. اوكي. نقلهم يعني عنده. خلاص انا قلت برجع الحين من السوق، وسواء عاد اما اني اجر البيت، مو اني اطلع من المنطقه اللي انا فيها، ما حد يعرفني يعني. اي. هذه اللي نيتي الان وانا راجع من السوق. انت معك ام عيالك؟ معي زوجتك؟ ام عيالي. المهم اني غديتهم الغداء الاخير. على انها خلاص انا ودعتهم واخذت عيالي بوديهم لاهلهم. عندهم كل خميس يروحون يجتمعون عند اهلهم. وانا خلاص هذا وداعي الاخير، ما عاد راح التقي فيهم. انت بنيتك ان شاء الله الوداع خلاص الوداع على خير. بس لما يقول بخليها خاتمه زينه يعني، غدا وانتهى الموضوع. لانك انت كويس. بس لكن اقول لك يعني هذا ما اقوله انا مجامله لاحد ولا شيء، لكن هذا الواقع، الحقيقه اللي صارت يعني. يعني نفسي كانت مضغوطه شوي، تعبان. قلق، في قلق، في تعب، احس ان زي ما قلت لك العمل فيه شك عندي كثير صار. كل يوم يزيد. خلاص ودك تترك هالملف كله. فمن الضيقه انا دعيت على نفسي الان. قلت الله يجعل مباحث يجون يمسكوني وافتك من هالمشاكل. بالله قلت كذا؟ قلت كذا. ابد ساعتين قبل الله. قال الله وجبت. ما تدري يمكن اخرت لك. اكيد لا شك انها خير. المهم جو المباحث طبعا مريت انا عندنا محل احنا حق سباكه وسيراميك كذا. في بلاط استندات، ابى اخذ عينه بوري زوجتي عشان اغير البلاط حق البيت. جاني يوقف عندي سياره وسلم علي، قال نزل البلاطه، نزلتها، قال معك المباحث. قلت حياك الله، وانا مسلم روحي يعني، منتهي يعني الامر. ما معي شيء طبعا، لا معي سلاح ولا معي حاجه. ما تبادلت اطلاق نار معهم ولا هجيت ولا قاومته ولا شيء. اخذك وراح. قال لي، قلت خلاص انا بمشي معك، بس اهم شيء عيالي يشوفون حل، يعني نوديهم لاهلهم ولا يشوفوا لي حل. قال كلم ابوك خليه يجي ياخذهم، هو اللي طلب مني الحين. اتصلت على ابوي طبعا، اتصلت على ابوي والشباب توهم في المنطقه. يعني خلاص رحت من عندهم سلمتهم، واحد ثاني بياخذهم هو اللي بيوديهم، على ما يشوفون عفشهم ويروحون وكذا. لا زالوا يروحون يجون على بيتك؟ مو على بيتي، على في المنطقه الحي. في منطقه الحي. فخلاص انا سلمتهم واحد، خلاص انا طلعت، بس انا في نفس الحاله توي ما طلعت منها. طبعا اتصلت على ابوي، وجاء ابوي واخذ زوجتي. هم قالوا لي هم المباحث. قالوا لي نبغى نروح لهم بيتك نفتشه الحين. قلت انا ما يخالف نروح نفتشه، مع ان اللي نعرف انه اول شيء يودونك لازم يودونك وبعدين يفتشون البيت. بعدين تطلع معك فرقه، تطلع معك حرمه، وتطلع معك فرقه يعني عشان يفتشون البيت كذا. لا قالوا الحين نبي نفتش بيتك. قلت طيب نروح للبيت. ما دريت الا خلوا ابوي يلحقنا. هم قالوا ابوي يلحقنا. انا طلبت منهم حاجه، قلت اول شيء يا اخي لا تقيدوني ولا تكلبشوني قدام اهلي، انا بمشي معكم بس مو قدامهم. ثانيا انت طلبت مني انادي ابوي عشان ياخذ زوجتي، طيب ما عندك امل قبض عليه، ليش تسحبه وراي؟ فهم قالوا لابوي ودنا البيت ولدك. خافوا تضللهم انت؟ شو بضللهم يعني؟ انا معك، انا معك. يمكن عشان شكوا فيك. انا معك حتى لو ضللتهم يعني بين يديهم انا. طيب. وبعدين مشى موكب كبير معي. 6-7 سيارات جميع. اوكي. ورحت في بيتك. وحنا رايحين في البيت، سيارة الشباب قطعت علينا الطريق. شافوك انك مقبوض عليك؟ لا هم ما يدرون، شاكين، بس شافوا الزحمة ورايحين لبيتي. وتناقلت الاخبار بسرعه، وصلتهم عاد شلون وصلتهم، بس مو من وصلتهم، حتى جاء اتصل دخيل على المقرن، هذا من الكلام اللي بعدين وصلني. وقالوا الخادم مسك وهم موجودين في بيته الحين، بس ما ندري هم معهم ولا لا، لكنهم موجودين كلهم في البيت، السيارات موجوده. جو له البيت هم. عاد هم يوم اتفقوا كلموا المقرن وش الراي، قالوا الراي نداهمه هم يما نطلعه. كانوا بيحررونك يعني. طيب وجو. جو. ايوه. طبعا انا اول ما وصلت البيت كان ابوي برضو موجود، جابوا ابوي وخلوه يوقف عند البيت مع زوجتي وولدي الصغير. ايوه. كان معاذ برا. لا بالسياره راكبين الحين. واقفين بالسياره. ومعهم اخوي برضو. اخوي الصغير برضو كان. انا قلت لهم طيب الحين انا هذا البيت
وصلناكم ابوي ايش تبون به؟ انا يعني طبعا فكرتي يعني مباحث انهم بيضفوني انا وهذي كلهم. الجماعة حقين المباحث ودوك أنت بسيارتهم وأبوك بسيارته ولا بسيارة كد؟ لا بسيارة ابوي. سيارك وقفوها أخذوها؟ سيارتي اخذوها معي. أخذوها ورحتوا كلكم للبيت؟ كلنا البيت. أبوك واقف برا مع زوجتك سيارته عند وبنتك البيت. إيه؟ وولدك. إيه؟ وأنت دخلت مع الجماعة جوا البيت؟ اي نعم. طيب وش صار؟ بعدين اللي صار انهم تكلموا ابوي قال انزل. اطلع فوق للبيت. قال ادخل. لا انزل، نزلوه وخلوه عند الباب. ايه يعني في الحوشه اللي عند البيت. قالوا له انزل. انزل. هم اللي نزلوه. انا طبعا دخلت البيت ما ادري عاد وش اللي صار في ذاك الوقت. طيب يعني فانا الاشكاليه اللي عندي يعني ادري ان بعدين اقتحموا الشباب وقتلوا. قابلت يوم دخلت البيت شفت احد من الشباب ذول اللي انت لا ما انا ما اسمع اصواتهم. سمعت اصوات مين؟ حقين القاعده اللي هو التنظيم. إيه؟ التنظيم. اول ما دخلت تسمع اصواتهم؟ اي اول ما دخلت سمعت، اول ما دخلوا بعدين بعد فتره. دخلوا هم. انت الان جوا البيت مع الشباب ذول حقين الامن؟ ايه احنا جوا البيت. مع كم؟ 3 افراد؟ لا واجد يعني. ايه بس اغلب مدني كلهم. ايه مدني. طيب دخلوا معك الشباب ذول، دخلوا انتم وياهم للبيت تفتشون البيت. طيب سمعت اصوات برا؟ عندي سلاح شخصي عندك؟ قلت لهم في غرفه النوم ابى اسلمكم اياه، وانا متجاوب معهم قلت بس لا تكسرون بيتي، ابى اعطيكم اللي تبون وبس، لان عارف انهم يفتشون يكسرون يعني. ايه فقلت لا تكسرون علي البيت، بعطيكم اللي تبون. طيب ودخلوا وفتشوا؟ ابد فتشوا وكل شيء ماشي مضبوط. سمعت الاصوات برا انت؟ قلت عندنا في بغرفه النوم السلاح الشخصي ابى اسلمكم اياه. قالوا نطلع غرفه النوم. يوم طلعنا غرفه النوم صارت وش صار؟ سمعت تكبير واطلاق نار. ايوه. وبعدين طبعا اللي صارت عندي الشباب ذول حقين الامن كانوا مسلحين؟ طبعا في ناس طلعوا من الغرفه، بقى عندي 4. ايوه. 3 منهم ما معهم سلاح والظاهر انهم افراد يعني. وسمعت اطلاق نار؟ اي اسمع. تحت؟ اي فوق الغرفه؟ انا فوق الغرفه الدور الثاني وهو تحت. سمعت اطلاق النار؟ اي اسمع. عرفت انت انهم ذول حقين التنظيم؟ اي خلاص عرفت، اسمع تكبيرهم واصواتهم خلاص اعرفهم انا. ايه. فثلاث وش سووا؟ 3 طبعا قاموا هم سكروا الموجودين عندي سكروا غرفه النوم. انا جالس في وسط الغرفه لا احرك ساكن يعني. لكن في نفسي مصدوم طبعا، ما ودي ان هذا الامر صار. ولا كنت مؤيد الامر هذا يعني. انا هم يدروني ما ايد انا لا مساله قتل عسكر، ودائما خلاف بيني وبينهم. إيه ما حاولت تفتح الباب ولا شيء؟ لا مفتوح الباب، هم في عسكر بالحوش وفي لا الباب الغرفه انت تقول سكروه؟ لا انا اكمل لك انا. قاموا سكروا غرفه النوم وحطوا دلو عليه يعني الشباب حق الامن. و3 تخبوا ورا ظهري خلوني يعني الدرع يعني ساتر. واحد من الضباط هو اللي كان معه مسدس بس فتح الدريشه وشاف منظر الظاهر انه كان مؤثر مره. منظر حتى نفس الضابط تاثر. وش المنظر؟ يعني الظاهر شاف ناس قتله تحت. انا ما شفت شيء. أوكي. لكن هو يعني يوم فتح الدريشه شاف جثث. اي اكيد انه شافها لاني انا طلعت شفت دماء يعني. لكن طبعا هم تاثر جدا الضابط. اي طبعا من الاخبار انها كان حاط مسدس في راسي وعشان ما اتكلم وكذا. لا مو بصحيح. الواقع الحقيقه انه صح اشار بالمسدس لي وكان ينتفض وكان يبكي من المنظر. اي من المنظر ما يلا. هو طل من فوق وهو معك بالدريشه. اي هو بالدريشه شاف المنظر. يعني غاضب كان. غاضب متاثر وينتفض من ما حد من حقين التنظيم صوت لك لا ناداك؟ وصلوا الى باب الغرفه. وش يقولون؟ نادوا علي، نادوا باسمي، نادوا بكنيتي وكل شيء. ايه. لو كان لي هدف رديت ودخل ومعهم رشاشات ومعهم اسلحتهم ومعهم ذا وما عندي احد يفكوني. انت سكت؟ نعم سكت وانا متعمد اني اسكت. لاني ما ايد الامر هذا. وفي نفسي ذاك الوقت والله شاهد في نفسي ذاك الوقت اني قلت على الاقل اخل احمي اللي عندي. يمكنك خايفين على نفسك. لا ما كنت ذاك الوقت. لانهم هم جايين بيصفونك خايفين منك. يمكن انت تعتقد انهم جايين يصفونك؟ لا انا خطر على بالك كذا؟ لا في وقتها لا ما خطر على بالي. الان ما خطر على بالي. لكن بعدين قابلت شخص قال لك وقال لي انه هالكلام هذا. انا طبعا صدمت صراحه يوم قال لي هالكلام. قال لك جايين نذبحك؟ قال لا احنا بدنا ننقذك، ما قدرنا يمكن نقتلك. عشان ما تكلم. ايه.
طيب الآن صوتوا لك بغرفة النوم ولا رديت عليهم؟ أنت قوموا يحجزون ولا رديت؟ لا ما رديت. والضباط معك، الضابط ولا الشباب ذولا، ولا طلعتوا من الغرفة؟ لا أبدا. ونزلوا هم راحوا؟ إيه صوتوا عليه مرة مرتين ثلاث ولا فتحوا الغرفة؟ ولا فتحوا الباب. ما أدري وش اللي خلاهم ما يفتحوا الغرفة. خايفين إن في حريم يعني؟ يمكن حياء ولا شيء. غرفة النوم لأنها. أيوة راحوا. وراح. وبعدين؟ لأنهم مو متأكدين إني موجود أصلا. ولا أنهم عرفوا الكمين لأنهم بعد هم يعرفون شطار؟ لا أنا قلت لكم هم نفسهم تشاوروا ما يدرون إني موجود. طيب لما طلعت أنت الآن راحوا تركوا المحل؟ ما قتل منهم أحد؟ لا. 3 هم؟ مو أكثر، ممكن 4 أو 5. 4 أو 5. بس ما تدري أنت، ما قالوا لك حقين الأمن كم عددهم؟ لا ما أعرف. وحقين الأمن اللي تحت، طيب هم كم قتلوا ناس؟ إيه. كم قتلوا من الأمن؟ أظنها مجموع كلي 6 مع أبوي يعني. قتلوا. إيه؟ أبوك قتل؟ إيه نعم. قتلوا أبوك؟ إيه. كان في الحوش؟ كان في الحوش. هم ما يعرفون أبوك؟ إلا بس في حومة الوغى هذه يعني لما يقول الواحد هذا كلامهم طبعا. أنا قابلت شخص معين منهم. قابلت بالسجن؟ قابلت بعض ومن هو من يعني طلب انه يعني من نفسه هو قال لي اني انا صوبت على ابوك. هو قتل ابوك؟ هذا اللي قابلته هو اللي ذبح ابوك؟ هو طبعا انا ما شفت الحادثه ذي، لكن روايات تعددت. منهم من قال انه رجال المباحث هم اللي قتلوا ابوي. ايش دخلهم بالموضوع؟ انا اقول لك يعني حطوه درع وصوبوا عليه قبل ما عشان يعني يتحمون به، وبعضهم قال لا انهم بس حطوه درع. المهم اللي انا وصلني من نفس الشخص قال لك انا اللي ذبحت ابوك؟ قال انا اطلقت وانا ما دريت انه ابوك. وهو ما عمره شافه؟ لا هو يعرفه. يعرفه بس يقول وانا ما اركض واطلق. طيب ابوك فيه يعني بالكلام بالمحاضن انه فيه 80 طلقه بجسمه. والله هذا اللي يعني واحد اطلق طلقه 80 كيف جت؟ ما ادري يعني كانوا خايفين ان ابوك هو اللي مسوين الكمين لهم؟ يعني قصدك المباحث؟ لا مباحث ذولا يعني هذولا لا ما اتصور انهم يعني انا ما ابغى دفاعا. هم ثبت يعني ان هم اللي اطلقوا على ابوي. ايه لكن هم اللي ذبحين ابوك. ايه لكن هل انا ما اقول ما اتصور انهم تعمدوا. يا الله على قلبك يا اخي. سنتوقف لموجز للاخبار ثم نكمل الحوار. حياكم الله. ضيفي الليلة هو الموقوف خالد الفراج. خلونا نشوف الجزء الرابع والأخير من هذا الحوار. يعني هذا رجال قاعد ويعرفونه مطلق عليه 80 طلقة. أنا ما أتصور أنه تعمد هو يطلق. ما استوعب يمكن موقف لا عقب ما أنا شافه. ولو واحد يذبح أبوي له تعمد ولا ما تعمد، أبوي ظالمه ولا ظالمه، والله ما واطنه. عمر بن الخطاب يقول هذاك القاتل زيد قال والله ترى ما راح ينقصك بس ترى أنا بحبك. جميل. أنا أخاف. ذبح أبوي ذا. أنا أي واحد يذبح أبوي له أبوي مسوي به أنه فايع ما نبحث. الحين أنا ما بقول لك إني أدافع. إيه. أنا ما بدافع. أنا أحكي لك الواقع. أنت سنك يعني تقول أنهم يحول مدريهم. هذا كلامه لي الآن. أنا لأن شاهد شفت بعيني. إيه. عشان وقلت لك روايات كثيرة.
لكن اللي أنا متيقن منه إنهم ما قصدهم. باعتراف الشخص أنه هو أطلق بس ما كان وش قال لك يوم قال أنا؟ قال يعني إن حسبه من رجال مباحث. أيوة، وقال لك سامحني يعني. إيه هذا هو. جايك يستسمح منه. نعم. وش قلت له أنت؟ أنا حقيقة قلت مسألة مي بسهلة على النفس طبعا مي بسهلة، لكن أنا أعرف أبوي إنسان بيسامح وأمرك إلى الله. يا صبرك. ها؟ أنت حسيت احنا في لحظة أبوك الله يرحمه ويجعله بالجنة يا رب ويقبله، هل حسيت أنت يوم شفت أبوك مقتول، أنت وأنت رايح تودي تشوف وأنت تقول لي تو عندك قلق وأنت ما أنت مرتاح، شفت شيء وصار شيء الآن زادت عليه أبوك صار ضحية. أنا ما كنت أدري أن أبوي قتل في ذاك الوقت. ما علموك؟ لا. أخذوك؟ شالوا الجثث كلها اللي موجودة في البيت. ايه. أدري إن فيه دماء وكذا بس ما أدري وش اللي صاير أنا. ولا سألت لا لأني أنا ما أدري إنهم قالوا لأبوي ينزل وجلس في البيت. أنا اتفاقي معهم إنه خلاص خلي أبوي يروح. زوجتك قالت لك إنهم قالوا له انزل؟ زوجتك وش روايتها للحدث الحكاية؟ برضه هي ما شافت شيء. لا ما سمعتهم يوم يقولوا له انزل؟ لا هي نزلوه من السيارة وموجود أخوي الصغير برضه. قالوا له انزل من السيارة. لكن ما شافت القتل بعينها، لكن يوم صار القتل دخلت زوجتي للبيت. وش كان وزوجك وش موقفها بعد الحادث؟ موقف مو بسهل، حامل بالشهر الثامن، ولدي طبعا عقب ما صار هذا الامر. ما روت لك وش كان ابوك يقول في اخر لحظه ما لا هي يقول دخلت شفت ابوك ميت. شافته هي؟ إيه؟ سمعت الرصاص؟ سمعت الرصاص وما دخلت، هي جت تبي تطلعني على ما يقول تنقذني. يا الله. وشافته ميت؟ ايه شافت ابوي ميت وافتر راسه وطلعت مره ثانيه وفتحوا الجيران البيت وقالت تعالوا عندنا. انت مش مؤلمه لك القضيه؟ اكيد انها مؤلمه يا اخي. في احد يعني كم لها الحادثه ذي؟ 10 سنوات. يعني لا تذكرتها وش يصير عندك؟ تبكي تصيح؟ ما ودي انا ماني أتذكرها. بحسك، انت حاسك انت ترويها بهدوء، انا اغابطك على الهدوء اللي انت فيه. ما ودي انا اتذكرها اصلا. انا يعني هذا الوقت من حياتي ودي امسحه. بس انت تبسم شويه، يعني وجهك متبسم. يعني اذا تبسمت معناته اني راضي. لا ما انا بقول لك راضي، العفو، بس انا اقول يعني المشهد هذا له بفيلم يصيح، فما بالك بالواقع. يعني رجل الله يرحمه لا ذنب له. انا معك، انا لو شفته. وبعدين ناس جايين وقتلوا، وانقتل الرجال، يعني راح كذا برجلين في عمليه مؤسفه، وانت تقول انهم ما يقصدون. ايا كان هذا ذبحوا ابوي، عاد يقصدون ولا ما يقصدون كيفه؟ هذا قصدي يعني انا اشوف انك انت المفروض تنظر لها الى انهم يعني تنظر لها بهالشكل، ولا لا؟ انا زي ما قلت لك انا احكي لك واقع الحين. ما جيت انا حكم. انا ما جيت احكم، لا احكم على رجال مباحث. انت مغبن علي شيء؟ لا بس انا اقول لك انا جيت احكي لك، انت سالتني عن واقعه حدثت، انا اروي لك الواقع فقط. طيب وش موقف اهلك؟ في نفسي اخوانك الان وخواتك وش موقفهم؟ شلون موقف؟ لا ما يزورونك؟ الا يزوروني. وش يقولوا لك اول ما بدوا يزورونك على الحادث؟ طبعا يا اخي متاثرين، يبكون ولا ودهم يصير هالامر هذا، لكن ما يقدروا يعبرون لك كل شيء في نفوسهم. احنا في هل انت يعني اهلك ما طلبوا منك تقيم دعوه على ذولا انهم قتلت ابوك؟ صراحه ما نعرف شيء احنا في الامور هذه. ما حد يعني وجهنا ولا حد علمنا ولا عرفنا اي شيء ابدا. كم يوم يموت كم له الان؟ له 10 سنين. اصغر عياله كم عمره؟ تقريبا كان هو اصغر واحد كان رائد. كم عمره كان وقت؟ 12 10 تقريبا. هذا اصغر العيال. طيب انت الان لا اصغرهم عفوا افنان بنت. ما في احد كل اخوانك اليوم ولا واحد منهم ولا خواتك يعني طلعوا وقالوا احنا نريد ان نرفع قضيه جنائيه على من قتل والدنا لهالعالم ذي؟ هذا في اعتراف على الاقل، انت عندك اعتراف من شخص انه قتل ابوك وحجته بالقتل
ما يعني ليست حجة، والله أنا يعني ما دريت أنه أبوك. والله ما حد يعني. أنت ما عندك نية ترفع دعوة هم حتى لو طلعت من هم السجن؟ هم بالشين. أنا في السجن وأخوي في السجن وأزمة الوضع ذيك الأيام، بالشين في الموضوع هذا، ما يدرون وش يلحقون وش يلحقون، ولا عندهم أحد يعرف لهم يعني محامي. طيب الآن أنت تتكلم عن الآن القضية، الدم أنا ما يروح. معك، أنا معك. لو قالوا لك الآن، لو الآن أنت صار لك محاكمة وأفرج عنك وطلعت، هل من الممكن أنك ترفع قضية؟ طيب أنا بسألك، مو بالعفو خير؟ لو صار من المباحث تعفو عنه؟ لو صار يهودي بعفو عنه. مبدأ العفو عندك ماشي، هذا ما عندك الأصل. مشكلة. لا، هذا الأصل عندي. طيب أنا وصيتي من قتلني عفو عنه. طيب الآن هذول الشباب ما عند الله خير. ونعم بالله، الآن الشباب ذول اللي اقتحموا بيتك وطلعوا كلهم سلموا لا، ولا اشتركوا بعمليات بعدين قتلوا كلهم إلا واحد تقريبا. قتلوا في عمليات المحية ولا وش؟ لا، في عمليات الأمنية كلها يعني. اي دخلوا وماتوا. هذا سلم موجود بالسجن، هذا مشارك معهم في العمليات. طيب أنت الآن بعد هذا المشوار اللي حول 10 سنين لك، أنت لما تقعد مع نفسك، أنت قاعد مسجون مع ناس ولا لا، بالحالة؟ انفرادي اللي من دخلت السجن. من دخلت أنت طالب؟ نعم. كيف وضعك على فكرة في السجن؟ كويس؟ يعني الحمد لله. أكلك كويس؟ إيه ماشي. يعني اللي تبيه تطلبه تاخذه؟ إيه لا، في يعني عندنا اللي لهم تقارير طبية وكذا يجيهم على حسب التقرير الطبي. تروح المستشفى أنت راجع يعني إيه، تروح المستشفى يعطونك تقرير طبي، يصرف لك الإعاش على حسب تقريرك الطبي. لا بس لو طلبت أكل ورفضت أكل يقولوا لك طيب؟ لا طبعا، الحين ماسكة شركات. أول يوم على إدارة السجن إيه معقولة. أحسن كثير. ايوه. ليش الشركات تحاسب بالريال عليك؟ ايه. فالشركة تبي تكسب من وراك، ما تبي يعني. ايه بس لو طلبت من إدارة السجن انك في اكل معين. لا يعني في واحد ذاك وليد يقول لي تو انا ما عاد صرت اكل لحم ولا اكل كذا، انا ابي نواشف، ابي تمر يجيبوا لي. إيه، الان هم مسوين تقارير طبية. يعني مسوين جداول، 6 جداول 7 جداول. كل جدول على حسب مرض معين، مثلا مرض الكلى والحصوة وكذا، لهم جدول غذائي معين تمشي عليه. جاز لك خذه، ما جاز لك عاد شكر الله. وشلون تعاملهم بصفة عامة بالسجن؟ كويس؟ يعني نفس السجن. ايه. الحقيقة يعني ما في إدارة إلا فيها السيء وفيها الصالح. إيه لا أتكلم بصفة عامة. لكن بصفة عامة أنا أتكلم عن شخصي. عنك هي. عني أنا إلى الآن بصفة عامة أجد أخطاء فردية ما ألقي لها بال يعني. أجد يحصل لي تقصير من جانب معين، لكن لما طلبت يجيني حقي. أنت الآن تقول أنك مسجون بالحالك وتخلي بنفسك. نعم. يعني وش لو يرجع بك الزمن وش تسوي؟ أكيد يا أخي، الواحد لو استقدم من أمره ما استقدم، ما أقدم على هالشيء هذا مرة أبدا، ولا دخلت فيه. من ليش؟ وش اللي لما أنا الواحد لما يسوي شيء تقول يا ليتي ما سويت كذا؟ أكيد. وش تقول نفسك أنت؟ هذا الكلام ما يحتاج يا ليتي ما سويت، ولا يعني قربت منه أبدا نهائي. طيب الآن فيه مثلا في سوريا في أحداث ليش؟ قطرة دم واحد المسلم تحز في النفس طبعا، فما بالك راحت أحيانا تروح فيها دماء ومصايب وكذا. حتى أنا لو ما شاركت ولا قتلت ولا رفعت سلاح ولا شيء، بس كوني أتصور يوم من الأيام أني كان لي طرف ولو من بعيد يحز في نفسي. الآن في سوريا فيه ما يسمى الحين الجماعات والجيش الحر والكلام ذا والجهاد، وفي شباب سعوديين صغار الآن يزين لهم الأمر، وش تقول لهم أنت؟ والله شوف، الحكم على الشيء فرع عن تصوره. يعني أنا ما أقدر أحكم على شيء، لكن ما أقدر لأني ما راح، أنا مسجون هنا، لكن عندنا علماء، عندنا مفكرين، عندنا أصحاب فكر ورأي يشاورونهم ويأخذون آراءهم. الآن اللي بالسجن من المنفذين تشوفهم أنت أحيانا في لا تتشمستوا ولا لا طلعتوا ولا تلتقون ببعضكم بعض المرات؟ لا ما أنا. أنت ما تلتقي بأحد؟ لا، التشميس الانفرادي كل واحد لحاله. لحالك؟ إيه. يجيك كتب تقرأ كتب؟ إيه، يعطونك الكتب اللي تبيه؟ إيه تقريبا يعني. إيه. وش تقرأ؟ والله أقرأ من كل شيء
ما حصرت انا نفسي في دائره واحده. وش تشوف تلفزيون عندك؟ إيه عندنا وش تشوف من المحطات؟ والله تو ما عاد فاتحين لنا محطات كثيره. اه يعني مره كل شيء، رياضيه، اخباريه، ترفيهيه، كل شيء مره فاتحين لنا. تشوف كل المحطات. يعني لك حريه اختيار، تنقل كما تشاء يعني. في اكثر من قناه الان. فاتحين الان يعني ما لهم الا شهر. إيه؟ فتحوا اكثر من 100 قناه. اوف 100 قناه؟ اكثر منها. طيب فيه ناس كثير تابوا يعني تراجعوا. كثير جدا. وش الاسباب تعتقد انت؟ السن، النضج، جو السجن، المناصحه، وشو؟ اكيد الواحد في المعمعه في ذاك الوقت ياخذ الحماس، احيانا التاثير الخارج والضغط، ويسمع كلام غيره، ما يسمع الاطراف الاخرين يعني. أيوه. ما يسمع الا من جهه واحده. أيوه. واحيانا تنزلق رجله، ومشكله هذا مزلق اذا دخل واحد فيه مثل ما قلت صعب انه يرجع. فلا صار واحد هنا بدا يراجع حساباته كامله. المناصحه كيف؟ قلت تعتقد والله انها مفيده؟ انا بالنسبه لي الى الان يعني ما جتني المناصحه اللي عجبتني. هي ما جتني الا مره واحده. وش شايف كويس؟ قديما قبل برنامج الامير محمد بن نايف، برنامج المناصحه هذا أيوه. اللي جيد الان انا اعتبره، لكن الاول قديم لا كان سيء صراحه. كان قصدك مو هو مفيد بالقدر ذا؟ يعني انا عندي الاسلوب. انت جاي لما تجرمني تتهمني فقط. ما جيت تناصحني. الان لا الان تحاول تكسبني. ايوه تغيرت الوضع. طيب انت يعني تتنقل تشوف قنوات ترفيهيه اليومين دي، تشوف مسلسلات مثلا؟ ما انا ما انا يعني اتابع، بس يعني خطفات يعني القي نظره فقط، اخذ فكره يعني. واغاني ولا سامري ولا شوف حقات الباديه مثلا المراد فيها بس ما لي ميول لها يعني. لانك انت انت قاعد بحالك بغرفه، لازم تشوف تمضي وقتك فيها، تمرن، اقرا، بس ما عندك اشكاليه انك تشوفها يعني. يعني الامر كل انسان وحريته الشخصيه مع. انت كم العيال عندك؟ سم عيالك كم؟ ثلاث اولاد؟ 4 اولاد وبنت. نعم ما شاء الله. كم اكبرهم؟ معاذ كم عمره؟ الحين 14 سنه. ما شاء الله. ووضعهم المالي كويس؟ والله الحمد لله ماشي. ساكنين ببيتهم عندهم يعني. هي الدولة تدفع لك لعيالك لزوجتك شيء؟ لا يدفعوا لي انا بس مرتب 2000. واذا التقيت فيهم وش تسولف انت وياهم فيه؟ ولا ما اقدر اعرف؟ يعني من عيالي ما في يعني، العب معهم فقط. وش تتمنى شيء تتمنى يتغير في السجن؟ ودك شيء يتغير في السجن؟ في السجن يعني نفسه. طبعا قبل اللقاء انا جلست مع ابو معاذ مدير السجن، ووعدني خير يعني انه ابى احط لكم سجن مثالي، واسهل لكم كل الامور، لان هدفنا الاصلاح في السجن. طبعا ذكرت لنا بعض الملاحظات والنواقص. فهو ذكر لي انه عنده استعداد. انا اقول دعنا من اللي راح، اللي فات مات، خلاص انتهينا منه، لنبدا صفحه جديده. ابدأ من جديد الان، لان هي دوامه. ما في شيء ما في تقصير، كل شيء بيصير فيه تقصير، هذا طبيعه البشر. صح. لكن اللي بقدر ادقق على كل صغيره مثلا وكل كبيره وابدا حاسب، ما راح نخلص. من اللي يزورك غير اهلك؟ يزورك ناس من قبيلك، يزورك ما ناس في الا زوجتي، اصدقائك يزورك؟ ابدا زوجتي واولادي واخواني وامي بس، ما يزورك احد غيره ابدا. تبي تقول شيء قبل ما اودعك؟ والله انا كان في يعني عندي بعض الامور اللي ودي اطرحها يعني. قل تفضل. يعني هي رسائل بس سريعه ودي اوجهها يعني. تفضل. اول شيء رجال الامن ورجال المباحث، هذه رسالتي الاولى. ودي ان يشال الحاجز اللي بيننا وبينهم. انا عاملهم كاخواني، هم يعاملوني كاخوه. لا نجعل دائرتنا هذا عدو لي او هذا قصده
يعني يروح الشك بس. اي نزيل هالشك ونتعامل مع اخوان. هذا الاصل. لنفرض احد اخطا عليك او اساء اليك، عنا قدوتنا النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على محمد. وباخلاقك الحسنه تكسبه، وصبرك عليه ممكن انك تربيه. فنزيل الحواجز هذه. انا اقول لك الحمد لله في تغير كثير. حلو. يعني انا قبل هال10 سنوات دي اول فكرتي عن المباحث غير مخيفه جدا. انا لا بالعكس، لقيت شيء مختلف. شيء مختلف. وقلت لك هذا بالجمله افراد يحصل طبعا في كل مكان في كل الادارات الحكوميه. كما ان انا كل يوم عندي برنامج احوص ولوص بهالعالم. كما ان الشباب يحصل منهم. طيب هذه الرساله الاولى. والثانيه؟ الثانيه برضو انا للعلماء. ايش تبي تقول لهم؟ انا اتمنى ان العلماء، يعني مثلا أنا اول ما قابلني العلماء الخطاب جاف. يعني ما في، عندما تنكر عليه منكر اثنين هم، واحد كلهم ينكرون منكر، هدفهم واحد ينكر منكر، بس الأول أسلوبه جاف والثاني حبيب، والثاني بأسلوب لين. النتيجة واحدة، قد تتفق النتيجة، يزال المنكر، لكن الأول ما هو في رغبة في إزالة المنكر. صح. متى ما فتح له باب وتيسر له طريق رجع للمنكر مرة ثانية. الثاني قناعة، في قناعة ومحبة. صح. أنا أبي العلماء يتحملون الشباب، يصبرون عليهم، خله يجي يقول اللي في راسه كله، اسمع منه. صح. احتوى. لا إذا قال لك شيء نفرت عليه ولا شديت عليه ولا قلت خف الله ولا اتق الله ولا كذا بينفر منك. لا، خله يقول اللي عنده كله. والرسالة الثالثة؟ اسمعه وبعدين وجهه واحتضنه. في رسالة ثالثة؟ اي نعم في رسالة. طيب. لسه ريضت الرسائل. رسالة ثالثة برضو للشباب. يعني أوصيهم نفسي أول شيء بتقوى الله والصبر. والشيء الثاني واحد يستفيد فرصة أنه يراجع نفسه، يراجع حياته كلها. والله أعطانا عقل، بغض النظر عن عندك علم ولا ما عندك علم، عندك عقل، عندك حكمة. بهالنقطة هذه تعرف هل أنت اللي بتفعله حتى لو كان من ناحية شرعية في عندنا درء مفاسد، مقدم على جلب مصالح، حقن دماء المسلمين، مقدم على أشياء كثيرة. فأنا أقول فقط فكر في الموضوع، لا تنسى عندك أولويات كثيرة، قدم أولوياتك ورتبها. ثانيا، اللي نفرض أن رجال مباحث أخطأوا عليك أو الصحفي الفلاني أساء إليك، لا زال قدوتنا النبي صلى الله عليه وسلم، مثل ما أساء له اليهود يعامله بالتي أحسن. اكسبه بأخلاقك، عرفه أن هذا هو الطريق اللي أنت تتبعه. خطأك يحايد جانبي، ارتكبت خطأ تعاقب عليه، انتهى الموضوع. وآخر شيء رسالتي للمجتمع بصفة عامة، هؤلاء أبنائكم وعيالكم، صح أخطأوا وعوقبوا، وكثير منهم غير كثير من فكره، وكثير منهم تراجع جدا. فأنتم احتوهم، اقبلوهم، ساعدوهم أنهم يتغيرون للأحسن. إن شاء الله يا خالد. لقائنا الجاي معك برا، وأنت برا السجن إن شاء الله. إن شاء الله. ويصيرون العيال معك بعد. إن شاء الله. فأنا أشكرك على أنك أنت يعني وافقت على المقابلة هذه. هذا كرم منك، شكرا جزيلا. الله يحفظك. الله يرضى عليك. الشباب تشيل الميكروفون ولا تبيني أنا أشيل؟ لا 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 لا، الله يحفظك. بس شيل تعال شيل انتهى الحوار مع خالد الفراج. غدا ضيفي هو الموقوف الثالث فواز العبسي. في أمان الله.